أسعد الله صباحكم، الصباح اللي بيبعث الأمل والتفاؤل في النفس ببداية يوم جديد وأحلام جديدة، وبيمتاز بجمال الصباح بهدوءه ورونقه، وبيحتاج الإنسان إلى عبارة أو كلمة ممن يحب في الصباح عشان يتفائل بيوم رائع وجميل. أتى الصباح حاملا معه آمالا جديدة وأحلاما قد التحقيق. ما أجمل الصباح حين يبدأ بذكر الله، أصبحنا وأصبح الملك لله. صباح يخطف من الشمس ضياه، وأمل يمحو ألم القلب وعناه. اتركوا نسمات الصباح الجميلة تخاطبكم لتصبحكم بالخير وتصبحكم